الصحة جيتكم وجيتكم وبالخير والورد مسيتكم، والليلة بحكاية جديدة جيتكم، كنتمنى تعجبكم وتخليوا لي رأيكم فيها، وما تبخلوش عليها بلايكاتكم الزوينة، واشتركوا باش توصلوا بالحكايات الجديدة. ايوا يلا معايا وتبعوا كلامي والغاية، نسرب لكم خيوط الحكاية. يا من سمعوا بان وصلى على النبي العدنان، حكايتنا يا الحباب وصلت الخبر اللي بدرية لبها بيه رجعت، فين كانت غادية واش من خبر جايبه. سمعني مزيان با، جايبه لك خبر تسوى كنطار وتسمعها تدعي معايا حتى يصبح الحال. وهاد المره ماشي غير غيكونوا زلنا صوف، هاد المره سومتنا غيتوزن بالحرير والنوبات والدب. اي هبا كل شي غيصبح ويمسي بسي ميمون وبدريه مولات الغربال. ايواش من خبر جايبه معك هاد المره؟ سمعينا وذوقينا وفيقينا من هاد الناس. ربعت بدرية رجليها وتقبلت مع ميمون، وعينيها باين فيهم شوطين والضحك، وقالت: عرفتي يا با، دخلت القصر. قطعها ميمون مخرج في عينيه وكيضرب في خاضو، وقال: اش داك هاد البنت لشي قصر ولا مالي؟ واش ما كتحشميش؟ ما كترمشيش وجهك هذاك ولا مسلفه؟ واش باغيه تخرجي علينا وتخلينا جارين جلايلنا من قبيله لقبيله؟ ايوا خليني نكمل كلامي بعدا با بالشويه عليك اللي سمع كيقول قلت لي قتيله وزيدون راه ما شافني حد. ايوا خليني نكمل لك، والله نوض نمشي بحالي حسن ليا. ايوا هذه هي ديال خير ما يطرى لك باس. كملي يا لالا كملي، كاملين نشوفوا فين غتلوحينا. عرفتي يا با، سمعت مولاي اسماعيل خو مولاي عابد كيتكلم مع مولاي العدنان. نهدات وسرحت رجليها وتبسمات وتفكرت جلستو كلامو الحلو، مزين تبسيمتو والنخوة ديالو زينو اللي كيسلب العقول، وحروفو الكحلين اللي كينافسو الليل وظلامو. ميمون كيتسناها تتكلم حتى حركها وفيقها من خيالها. ايوا كملي، فين سرحتي؟ اللي سمعت با باللي مولاي اسماعيل المراه اللي كينوي يتزوج بها ما كتصدق ليه، حتى اللي تعرسو كل شي واجد، يا اما كيتفرتك العرس يا اما المراه كتهرب ولا طرا ليها شي مصيبه كحل الله يستر. ودابا كاع بنات القبيله عينيهم فيه، ولكن ما كيزعموا عليه، كيخافوا منه، حتى ولاو مسميين عليه المنحوس. والتاجر اللي طرق بابو طلب بنته، يا اما يتحجج ويكذب عليه اللي بنته هاضرين فيها ولا مخطوبه، ولا كاع مقري كتابها، حتى يأسو قطع لياس وحيد الزواج من راسو وبالو. هاد الشي كاع وقع عليه مسكين، كاع ما يستاهل. اي هبا، ومولاي العدنان باغي يشوف ليه شي بنت من هاد القبيله، ولكن مولاي اسماعيل ما بغاش ورفض، خايف من الفضيحه ويتحاجم ويدي راسو مع ناس القبيله ويوقع عليه كيما وقع عليه هذا شحال. ايواش فيتينا ما نديرو حنا بنيتي المولاي اسماعيل؟ تلقاي نيت تابعو شي نحس ولا تابعه شي تابعه نيت. ايه ديك الله هبا، راه ما كايناش شي تابع قد بنادم. واش انا جاي نعاود ليك باش تخدم ليا داك العقل، ولا باش تقول لي راه منحوس؟ ايواش بدينا ما نديرو حنا بنيتي؟ نحركوا الغربال ونعرفوا شنو طاري وراه بيبان، وشكون تقف مولاي اسماعيل على هاد الزواج وخلاه من كوس عينين الناس. لا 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 لا، انا هاد الشي ما دخلش ليا لراسي، وحتى خاطري ما مرتاح ليه. خرجي من رونتك نيشان وقولي لي اش في داك الراس بنت ميمون. ايوا حتى يصبح هبا وتعرف اش تحت هاد الراس. اما دابا خليني نعس ونرتاح ونعرف شنو اللي مخبي على مولاي اسماعيل. نهدات بدرية ودارت يديها ورا راسها وتسكات، حطت راسها على المخدة وصورة مولاي اسماعيل بين عينيها ما فرقتهاش، حاسة براسها طايرة في السما والضحكة ما خطاتش وجهها، كتحس بقلبها سرق منها. يكون زعما هذا هو العشق والغرام اللي كتحس بيه بدرية،
واللي حسوا به بنات القبيلة. داتها عينيها على صورته كتحلم بيه وتخمم فيه، وضحكت ملي تفكرات التراب اللي عمرات الوجوه بيه. صباح الحال والشمس ضوات، وعلى طبلة الفطور تجمعات بدرية وميمون. بدرية كتغمس في الزيت وتقول: با سديتي الباب مزيان ياك طرقتيه؟ سولتيني يا بنيتي 1000 مرة هاد السؤال، وقلنا لك إيه سديناه. واش وليتي تنساي ولا حفالك القرشال؟ لا هادي لا ديك، راه بغيت نتاكد با صافي. لا يجي يدخل علينا شي واحد من هنا ولا اللي ونصدقوا وحلين. والتراب جبتيه؟ واش غتخلينا ناكلو هاد الطرف ديال الخبز ولا لا؟ وحلتيه لينا. صافي ها هي سكتات. كملوا فطورهم، ونط بدرية جمعات الطبلة ورجعت عند باها. قربت ليها الغربال والتراب اللي جاب، وشافت في باها وقالت: نوصيك با بلا ما تغوت عليا عاوتاني، ما داش ما تخاف. هاد المره انا اللي غنمشي وانا اللي غنسمع، وانت اللي توصل الكلام لمولاي اسماعيل. واللي قلتها ليك قولها ليه باش نكونوا فاهمين وما ياكش شايبينا، وصدقوا في السين ونجي. ايوا عندك نطير قدامك با وتبدا تمتم وتغوت ويسمعونا الناس، راه الحيطان عندها ودان. هاد الشي سمعناه وحفظناه، غير سر بينا خلاص. انا هاد الشي راه طلع ليا في الراس. ايوا هاني غنبدا با، يا بسم الله. ايوا يا بنياتي، بدات بدرية تغربيل. غربل حتى ما بقى غير الحجر في داك الغربال، ومداتو لباها. شد الغربال بيديه، هبط راسو وساط عليه حتى طارت الغبرة اللي فيه على بدرية. تبدل الجو، والسما اللي كانت صافية صبحات بحال الشتوية. هز راسو للسما كيشوف الحال اللي تبدل، ورجع راسو لعند بنتو لقاها طارت وما بقات بانت. جلس للأرض وشد حناكو، كل مرة كيطيح فيه النص، وهاد الشي بدا كيطلع ليه في راسو، وكيحس بحال الا كيأذي في الناس، وكيدخل في شي حوايج ما ليه دخل فيهم. ايه، نقد حياة السلطان، ولكن بإذن الله سبحانه. وكل ما دخل هو كان السلطان غيتشافى بأي طريقة، ومراتو كانت غتفضح بيه ولا بلا بيه. ايوا خاصهم يساليو هاد اللعب، بركة منه. ربي جاب ليهم الرزق ودويرة ما كانوش يحلموا بيها ولا على البال. اش بغاو باش يدخل الشبوقات، شي نهار ترجع عليهم وديك الساعة ما تنفع ندامة. ايوا يا بنياتي، بدات بدرية تغربيل. غربل حتى ما بقى غير الحجر في داك الغربال، ومداتو لباها. شد الغربال بيديه، هبط راسو وساط عليه حتى طارت الغبرة اللي فيه على بدرية. تبدل الجو، والسما اللي كانت صافية صبحات بحال الشتوية. هز راسو للسما كيشوف الحال اللي تبدل، ورجع راسو لعند بنتو لقاها طارت وما بقات بانت. جلس للأرض وشد حناكو، كل مرة كيطيح فيه النص، وهاد الشي بدا كيطلع ليه في راسو، وكيحس بحال الا كيأذي في الناس، وكيدخل في شي حوايج ما ليه دخل فيهم. ايه، نقد حياة السلطان، ولكن بإذن الله سبحانه. وكل ما دخل هو كان السلطان غيتشافى بأي طريقة، ومراتو كانت غتفضح بيه ولا بلا بيه. ايوا خاصهم يساليو هاد اللعب، بركة منه. ربي جاب ليهم الرزق ودويرة ما كانوش يحلموا بيها ولا على البال. اش بغاو باش يدخل الشبوقات، شي نهار ترجع عليهم وديك الساعة ما تنفع ندامة. حط ميمون يدو على حنكو كيفكر ويخمم، والمقوصة كيترقصوا على راسو ما بيدو حيلة، وما عرف شنو غادي يدار. وقف وتم غادي جاي كيتسنى في بدرية يمتى تبان، وهي مازال غابرة ما بان ليها اثار. تعطلت عليه وخاف عليها، والخوف تزرع فيه، لا تكون مثلات ترجع ولا الارض سرطاتها. يلا غادي جاي لجهة الباب، حتى سمع صوت القلة طاحت وترسات. دار مخلوع، لقى بدرية في الارض طايحة وشادة في ظهرها. الله يا ربي، الله على ظهري، الله تهرس صبا تهرست. ميمون تم جاي عندها وقال: شي نهار بنت العم تسكتي ليا القلب، فين تعطلتي؟ با اسكني بشي شريبه الماء بعدا، راني شحفت ولساني لصق على العاتي. مشى باها جاب القلة وكب ليها الماء شربات، وبقات مسرحة في بلاصتها.
ايوا غتبقى الا سقات بحال النبته، ما غتهضريش وتقولي اش واقع. غير سكت با يا سمعت، غير سكت. راه مازال مصدومه وعقلي مخطوف با. الناس ما بقات تخاف ولا تحشم ولا دير بحساب الكبر. الناس با ما بقات فيها رحمه، ما بقاو يخافوا ولا يرمشوا. الفعه بسمها كتر من سمهم با. وها هي بدات تهضر لي بلا الغاز تاني. اش شفتي يا بنت حديدان؟ سمعني مزيان وحل معايا ودنيك با باش تعرف اش خاص مولاي يدير واش ما خاصك تقول ليه. مولاي السلطان كان هذا شحال كيبغي بنت واحد تاجر حجرته تقيله في البلاد سميتها شامه. كانوا مخطوبين ملي كانوا صغار، ولكن دادا ميمونه كانت باغا حفيدتها مرجانه هي اللي تزوج من السلطان اسماعيل. دادا ميمونه كانت هي اللي كتنسج الضابط القصر وكانت سحاره. خلات السلطان اسماعيل يتخطى المناول بلا ما يعرف، عند بالو كيعاونها ملي طلبات منه باش يهزو معاه حيت تقال، ولكن هي خلاتو يتخطاهم 7 المرات بلا بيعرف وتوقفاتو. ايوا من داك النهار با حتى عروسه ما قبلاتو، وحتى من بنت التاجر هربات وخلاتو حتى لقاوها غرقانه في الواد. الله اكبر. وبلاتي وانتي منين عرفتي هاد الشيء وفين كنتي؟ عرفت يا با، حطني الغربال في دار التاجر وسمعت دادا ميمونه كتبكي وتحلف على مولاي اسماعيل حتى تحرق المناول الا سمعاتو تزوج وتنتقم منه كيف تحرقات كبدتها على حفيدتها. النهار اللي عرضت عليه ميمونه يتزوج حفيدتها رفض حيت كيعتبرها بحال اختو، ودادا ميمونه هي اللي مربياهم بجوج وبالرصه مرجاناش نقات راسها. الله يا ربي، وفين كان ليا هاد الشيء مخبي؟ كملي يا الهواء كملي. ايه هبا، والناس علاش قاده خلاوها ناس زمان. الله ينجيك من الوجه اللي كيضوي وقلب كيشوي، يتسبح ويتذبح. اللي يشوف وجهه سميت دادا ميمونه يقول هنا نبات وهي فعيلها فعيل ابليس. قالوها يا بنيتي، زين الوجه يزول وزين العقل يطول، واللي خاف زينو يدبل يسقيه بالمعقونه. ايوا ما قلتيش ليا شنو الحل وشنو خاصنا نديرو مع مولاي اسماعيل؟ جاب الله با ربي حطني في هذا الوقت وسط دارهم، وسمعت دادا ميمونه كتقول لبنتها صفيه باللي السلطان حالو ساهل وواعر، واللي خاصو يفهمو خاصو يكون فهيم ومرضي الوالدين، واللي تحلي عقدتو تكون مربوحة القد بيضة وعينيها يكونوا كحلين بحال الليل وشعرها طويل، وزواجو بها ما خاص يعرفو حتى واحد من خلق الله، يكون مستور غير هو وهي وما يعرف به لا خدم ولا حشم. ولكن هاد الزواج با ما يمكنش ليه يكمل حتى تغسل ليه مراته بفقدوك المناول. ايوا الزواج نحلوه، ولكن كيفاش هاد الزواج ما غيكمل؟ با وابا واش نبقى نشرح ليك؟ الله يهديك، زعما راه مسميينك حديدان. ايوا بلاتي، وكيفاش قضيه هاد المناول؟ اكيد غيكونوا عند دادا ميمونه وخصنا نلقاو شي طريقه باش نجيبوهم من عندها. الله يا ربي، وفين كان مخبي ليا هاد الشيء؟ على خريامي وليت نفك الثقاف ونقلع التوكال، ومازال الخير يبان مع هاد الهربه. اش داك لشي شعر بنت الشيخ يا هاد البنت، كون راني ناعس في دويرتي هاني. وصافي يا با، هادشي راه فيه غير الخير للناس ولينا. وانت با دابا خاصك توالى مولاي اسماعيل وقول ليه بلي هادشي جاك في المنام وبلي خاصو يتزوج، والكمال راك عارفها با. وقول ليه الا ما تاق يتبع كلامك، صدق ليه زواجو داكشي اللي بغينا وربي غنانا، ما صدقش يدير فينا ما بغا. تفهمنا با؟ ياك سمعتيني مزيان؟ لا ما نعاود كلامي با ياك؟ عليا بلي مينا بنت ميمون هادي الاخر عليك، راه قالوها الاولى عسيله والثانيه سمينه والثالثه حصيله. اخر مره ندير يدي معاك وغير يسالي هاد الشيء، داك الغربال نحرق بوه وانا قلتها لك. ايوا سير با، سير وعرف كيفاش تهضر ودير راسك مدهوش ومضاجر بلا ما نوصيك با ياك؟ وفاش ترجع قول لي شنو كاين. وقف ميمون ودارس الهامو على ظهرو ولبس بلغتو وسلم امره لله وخرج للقصر عند مولاي السلطان. ايوا يا سيادي، في وسط القصر
وحدة الدالية ديال العنب كان جالس السلطان اسماعيل مع عدنان وخوه مولاي عابد، حاطين قدامهم صينية ديال النحاس دايرة بكيسان ملونين وبراد منقوش ديال اتاي. مولاي اسماعيل بجلابة خضرا مخيطة بالبيض وشعرو مدلي على جبهتو، مسرح رجل ورجل موقفها، شاد كاس في يديه كيشوف فيه وسرحان بخيالو. ايه عليا هاد الجلسه كان مولاي عبد الرحمن الله يرحمه كتعجبو، كان كيجلس هو ولا السلطانه هي تغني ليه وهو يتنغم بصوتها، وانا وياه كنلعبو تحت الداليه. عقلتي اخويا؟ اييه فاش فكرتيني اخويا اسماعيل، كانت ايام زينه ما بحال هي. الوالدين لا مشاو كتمشي الركيزه وكيخليو بلاصتهم كبيره، واخا الولاد والولاد عمرهم ما يعمروا بلاصتهم. دخل واحد من الحراس حدا راسو وعطا السلام، شاف فيه عابد وقال: اش كاين تما مسعود؟ مولاي السي ميمون كاين على برا. سير خليه يدخل، وهاد المره لا جا ما تخليه شي على برا. امرك مولاي. حدا مسعود راسو خرج وشويه دخل ميمون حدا راسو تكلم وقال: يمكن جيت في وقت ما هواش يا مولاي. بالعكس السي ميمون، جي الوقت اللي بغيتي، انت وليتي من اهل الدار. ايوا جلس، لا تبقى شي واقف. جلس ميمون وربي رجليه، حيد رزتو حطها على ركبتو، شاف فيه عابد وقال: السي ميمون كيبان ليا في عينيك شلا كلام، ياك لاباس؟ ياك ما مرتاح ولا خاصك شي حاجه؟ ما تحشمش، قول لي اش كاين قول. لا لا مولاي عابد، انت مول الخير والدار الكبيره، غير هو هادشي اللي باغي نقول، صعيب تصدق ويتيقوا العقله مولاي. تقاد عابد في الجلسه ديالو واسماعيل شاف مزيان في ميمون، قد جلستو وحط كاسو والاهتمام باين على وجهه. ياك لاباس السي ميمون؟ شنو هاد الحاجه اللي صعيب العقل يتقبلها؟ ميمون شاف اسماعيل وبلع ريقو وتكلم وقال: هاد الحاجه اللي غادي نقولها مولاي كتخص مولاي اسماعيل. مولاي اسماعيل عقد غباشتو وركز شوفتو على ميمون. شنو كاين السي ميمون؟ اهدر يلا تكلم وسمعنا كلنا، احنا كنسمعوك. الليله ديال البارحه مولاي وانا ناعس زارني زاير في منامي وخبرني وحكالي على السي اسماعيل، وخبرني باللي اي تزويجه حط فيها يديه ما كتكملش يا مولاي وكتسالي قبل الوقت. هاد الخبيره السي ميمون راه عرفوا الكبير والصغير، وهذا شحال سالا وفضت حكايته. اسمح لي يا مولاي، انا من نهار حطيت رجلي في هاد القبيله عمري سمعت هاد الحكايه، وزيد عليها انا ما مخالط مع حد وما كنجمع مع حد، شاد الثقار يا مولاي. عابد قاطع اسماعيل اللي كان باغي يهضر وتكلم وقال: كمل السي ميمون. مولاي اسماعيل ما تقش بكلامي، الا بغيتي يا مولاي انا نقول لك سميت العروسه اللي حبيتيها وبغيتيها، تكون مراتك وعمارة دارك، غير باش تثيق وتفرز العدو من الصديق. غير كمل السي ميمون. ميمون تنهد تنهيده طويله ومد رجليه وبدا كلامو: اللي زارني يا مولاي يعطاني هاد الخبار وقص عليا هاد الحجايه، خبرني باللي مولاي اسماعيل من بعد بنت التاجر اللي حجرته ثقيله في القبيله ما بقى تصدق ليه لا زويجه ولا عروسه، حتى ما كيبقى والو للعرس وكيمشي كلشي في الوان، حتى ولاو الناس يخافوا من مولاي. سمح لي عليها كلمه، ولاو يسميو كل منحوس والمتعوس. سمح لي يا مولاي، انا ما قلت والو، لو كان بيدي نقطع لسان كاع اللي يقول عليك الحاجه الخايبه. كمل السي ميمون، شوقتينا وشوشتينا. اسيدي هاد الشيء اللي واقع لمولاي ماشي من عند الله، لا من عند العبده مولاي. الناس خيابت ولات في قلبها الغبينه والخديعه. وهذا اللي زارك ما قال لك شي شنو خاصنا نديرو باش يتفك اسماعيل؟ لا قال لي انا جايك الكلام مولاي، قال لي الحل بين يدين مولاي هو يشوف شي بنت الناس مربوعة القد، حروفها كحلين وسالفها بحال ظلام الليل، يتزوج بها بلا خبر حتى واحد، لا ناس القبيله لا خدم ولا حشم، غير هي وهو واهله واهلها، بشرط ما تخرجش القبيله وما يسمع بها مخلوق.
ومرتو اسيدي تغسل لي بيديها على المناول اللي ربطهم بيديه. السلطان اسماعيل كاع ما متيق هاد الكلام، شاف ميمون وقال: وما قالش ليك شكون هذا اللي كيأذي في الناس، ما يخاف لا الله ولا عبده. دادا ميمونة مولاي. قلتي ميمونة؟ ايها مولاي، دادا ميمونة اللي سحراتك بالمناول اللي جمعتي وربطتي حبلهم بيديك وتخطيتيهم برجليك وخلاتهم يرجعوا بالثقافة عليك، وبسببهما مولاي الشامة اللي بغيتي رمات راسها في الواد. ايوا السي ميمون راه ما كيكذبش، باش عرف هو الشامة وباش عرف هاد الكلام بحال الا كان بيناتنا. السي ميمون هو سببي من بعد الله سبحانه وتعالى حتى تشافيت وتعافيت، شريف وبوهاني، واللي كيقولها كطرة وكلامه كيكون صحيح في الصح. هاد دادا ميمونة خاصها تعاقب، خاصها تشد اليوم قبل غدا. لا واه سيدي عدنان، الا عرفات باللي سقنا الخبار تقدر تحرق المناول ولا تغبر ليهم العطار. يتشدو يديها بالحبل، ما عندها كيف دير. عندك الحق ولدي. كلامكم هو الكبير مولاي، ولكن الا سمحتي ليا راه الحيلة احسن من العار. سولو السم باش كتقتل قال ليهم بالتقالة، وحنا مولاي راه خاصنا ما نسيقوا ليها اخبار من اديوها ما نخاطروا. وشنو المعمولة السي ميمون؟ اسمعني مزيان مولاي، اللي دير دابا انت شوف شي بنت الناس فاهمه واعيه البيبه وتكون كيف قلت مربوعه القد بيضاء وشعرها بحال ظلام الليل، وزواجكم اسيدي ما يسيق ليه حد الخبار، حيت اللي مديور ليك ما كيخلي زواجك يكمل، وهذا هو الحل. وديك الفعل اللي تلدغ وتنشر في سمها كي غنديرو معاها؟ هاد الشيء خليه على بنتي بدريه مولاي، هي تعرف ليه. ما خفاكش يا مولاي بنتي البيبه وعقلها يوزن البلاد. نتوما وريوها غير دار ميمونه وهي تجيب لكم المناول، وان شاء الله غيتفك هاد السحر وما يبقى ليه اثار، ومولاي تفك عقدته ويكمل زواجه ان شاء الله. عابد سكت وشاف ولده، وميمون هز عينيه فيهم وحضرهم، وهز راسو في مولاي اسماعيل، لقاه كيشوف فيه شي شوفات فيهم الشك والحيرة، وتكلم اسماعيل وقال: عندي لك واحد الحل السي ميمون، الا قبلتي بيه وكنتي باغي تكمل خيرك وتفك عقدتي كيف قلتي. على العين والراس مولاي، امر انا ننفذ مولاي. تعطيني يد بنتك بدريه هي اللي تكون مراتي، اش قلتي يا السي ميمون؟ ايوا يا بنياتي. بقى ميمون كيدور في عينيه، مولاي اسماعيل صدمو، ما عرف ما يقول، لا ما يقدم ولا ما يوخر، واشنو غادي يدير هو كيشوف ليه في عينيه. اش قلتي يا السي ميمون؟ مازال ما سمعت جوابك، ياك ما خفتي ولا تخلعتي ولا كاينه شي حاجه حنا ما في خبرنا شيء؟ لا واه سيدي، انا لو كان بيدي نعطيك بنتي هذاك هو النهار الكبير، واحد في مقامك ومكانك اي واحد يتمناه لبنته، ولكن سيدي بنتي بدريه هي مولاة الري والشوار، وهي اللي بيديها تقول ولا تقول لا مولاي. ولكن السي ميمون خطب لبنتك، الوالدين كيبغيو الحاجه المزيانه لبنتهم ولا لا؟ وكنظن السي ميمون بنتك ما غاديش ترفض مولاي السلطان، وبلا ما نشكر لك خويا اسماعيل. الله وديها مولاي عابد، هذاك هو النهار الكبير. ايوا هي نقراو الفاتحه. ميمون حس راسو حل في هادشي، كان باغي يحل المشكل، الساعة صدق غيص فيه. قراو الفاتحة جميع، وشاف فيه اسماعيل وقال: ايوا دابا تقدر تخبر بنتك، ولا عرفتي شنو السي ميمون؟ خليني انا غادي نخبرها بنفسي. وقف اسماعيل بطولتو وتجريتو، لبس بلغتو وخلاهم ومشى. بقى ميمون متبعو بالعين، كيبلع فريقو ويحمر ويصفر. شنو غادي تقول بدرية؟ ولكن هي اللي جابتها ليه لراسها، علا وعاسا دير عقلها وتدخل سوق راسها، وتحيد منها التشوطير ودخول الشبوقات. ايوا يا بنياتي، بدرية كانت جالسة على نار قادية، ما عرفاش شنو قالو وشنو دار بها، واش يكون هضر مع السلطان، واش تاقو به ولا لا، ياك ما يكون خلاها على راسو عليها. بقات بدرية تمشي وتجي في البيت مشطونة، حتى قفزها الدقان في الباب، مشات كتجري حيدات السكروم وحلات الباب. يلا غتنطقه عند بالها باها اللي دق، حتى لقات مولاي اسماعيل
بقد وقامت واقف قدامها. يمكن ما تقش بكلام باها وجاي يديها واللي يتبعها لباها. صافي هذه هي الاخرى ليها. نسات راسها وخرجت بلا لحاف بلا دقاب، لابسه غير قفطان بلا كمام ويديها بيضين بحال الشمعة تبان. شعرها عريان ورا ظهرها مسبسب وعينيها الكحلين وخدودها موردين من عند الله. اسماعيل تسحر بيها، عجباتو وسها فيها. سبحان من خلقها وبدعها، ما كراش يغني ليها ويقول الشعر فيها. نسى حتى شنو كان جاي يقول ليها ولا كيفاش غيهضر معاها، وتكلم بصوت ثقيل ورزين وقال: نقدر نتكلم معاك؟ ايوا يا بناتي، بدرية كتر منه. دزازنات وما قدرات تهضر، بعدت على الباب ووقفت حدا واحد الخصاجات في قلب الدار. عطاتو بالظهر، ما قدرات تشدو وتشوف فيه. وتكلم اسماعيل وقال: بدرية وضوات كيف القمر عليا. دارت عندهم بهوضة وما متيقاش شنو سمعات، واش غلطت في السمع ولا كلام وصلها كيف ما هو. ما فهمتش كلامك مولاي. كلام العشاق بحال اللغز، حير العلماء والعقال. علاه مولاي عشق ولهان؟ يقدر يكون مغروم ويقدر يكون موهوم. خلينا دابا من هذا الكلام وخلينا في المفيد. ايه الله يسمعنا خير مولاي. قبل ما يخبرك باك قلت نعلمك بنفسي، ومنها نهضر معاك ونتشاور معاك ونشوف شنو غادا تقولي. مرحبا مولاي، كنسمعك. ما كيعجبنيش الدخول والخروج في الهضره، كلامي واضح بحال الشمس في السما الصافيه. طلبت يديك من باك وعطاني كلمته وقرينا الفاتحه، ودابا جيت غير باش نخبرك ونعلمك ونسمع رايك وكلامك. لو كان بريتي كلامي يا مولاي كنتي تجيني في الاول وتسمعو، ماشي حتى قريتو فتحتي ونضيتو الكلام. دابا مولاي ما بقى لكلامي فايده، ما غنفعكم ما غنضركم. انحني راسو نقول مرحبا، وبنت الناس مولاي ما تردش كلام باها وتحشموا بين الناس، خصوصا مع واحد بمقامكم مولاي. ما عرفت واش نفهم من كلامك باللي قابله وراضيه ولا غير كديري الصواب. كلامي مفهومه مولاي، واللي دارها بانا قبل عليها، ولكن عندي شرط مولاي. اما هو حتى انا بحال اي بنت في القبيله مولاي، بغي اللي يكبر بيا وبمقامي، ماشي غير بنت عبد فقير ما عندوش نرضى باللي كان. حتى انا نبغي اللي يكبر بيا ويخطبني بالعادات والتقاليد. ولكن باك قال باللي هذا الشيء خاصو يبقى غير بيناتنا. عارفه مولاي، وداك الشيء حتى انا اللي قلت، ما زدت ما نقصت، غير بالتاويل. ما قلتي عيب، خليت لك الراحه هاد الساعه. عطاها بالظهر ومشى. وتنهدت بدرية وقالت: واخا يابا، واخا حتى تجيني انا تعطيني بلا شواري، صيفطك تحلى هكتيا. واخا يابا، خلوها ناس زمان، حتى المتعوس الليل تعرسو منحوسه. مشى الحال وميمون مازال ما دخل للدار. بدرية عيات من الصباح غادية جاية وتسنى فيه ومازال ما بان ليه لاطار. عارفة فاش كيديرها قد راسو كيغبر. ما بقات قادة تسنى، دخلت لبيتها وتبكات حتى داتها عينيها ونعسات. مد ميمون يدو للباب لقاه محلول، حمد الله وشكرو. دخلها جلابتو بلغتو تحت باطو كيتسلت. دخل لبيتو ومشى كيجري لفراشو، تخشى في بلاصتو وغمض عينيه ونعس حتى صبح الصباح. ايوا يا بناتي، ديك الصباح صاح والشمس برقات ودوات. فاق ميمون توضا وصلى، هز بلغتو ولبس جلابتو، يلاه كيتسلل تيخرج حتى وقف وسط بنتو. با فين غادي في هاد الصبحيه كتسلت بحال شفار البهايم؟ دار ميمون عندها مبسم وكيتبحلس بعينيه. والو بنيتي، بغيت غير نمشي رجيلاتي شويه. كي شتي البارح ما شكيت عليك، ما خلوني نعس بالتغزاز والبروده. قتلاتني البروده بنيتي، عظامي كيضروني ويطرطقوا عليا. ايوا قلت ما فيها باس نمشي رجيلاتي واحد شويه. بغيتي تمشيهما با ولا باغي تعرف؟ غير قولي يا با، واش تلفتي ولا عقلك مشى ليك مع الواد؟ عاطيني السلطان بلا خباري. واش انا صيفطتك تبلغو المرسول صدقتي خاطبني ليها با؟ وابا حرام عليك با.
والله بنيتي ما عرفت باش تبليت، راه ما ساقش بكلامي وحبسني بكلامه، وطلبك مني ما لقيت ما نقول، وحتى مولاي عابد حاصرني بكلامه بنيتي. ايوا انا راني غير عبد ضعيف ما لقيت ما نقول. ما لقيتي ما تقول تلوحني انا با. ايوا حتى انت ما تزيديش فيه، مولاي اسماعيل الف وحده تمناه، كاع بنات القبيله غيحسدوك عليه، الزين والخلاق وحجرته كبيره في البلاد، تولي يا بنيتي مرات السلطان. داك الشي اللي قاتلك ابا، داك الشي اللي قاتلك، الله يهديك ابا. الله يرضي عليك يا بنيتي، ديري بوجهي وما تحشميني شي مع السلطان، عطيتو الكلمه راه ما خاصنيش نبان صغير. عارفني ابا نرد كلامك، باغي كون هاني، واللي قلتيها هي اللي غتكون. الله يرضي عليك يا بنيتي. ايوا دابا منين القلوب صفات وجدي لينا شي براد ديالاتين من يدياتك، ويكون بحال وجهك الزوينه بنيتي البلاره، بدريه يا البلاره. نهار جديد في قصر السلطان جا اسماعيل وعابد ومرتو محملين بالتواب الرفيعه، الذهب الياقوت والمرجان والجوهر والحرير واللبان. دقوا على باب ميمون طالبين راغبين في بدريه بنت حديدان، تلقى ليهم بالبسمه والضحكه والفرحه في العينين ما خطات. اما بدريه اللي الحشمه والسر نازل عليها تخبات وما قدرت تبان، ومن تقشاب السلطانه ما سلمات. ايوا يا بنياتي قرات فتحتها وتكتب كتابها على السلطان، ولات السلطانه بدريه مرات مولاي السلطان، وجا الوقت باش تروح لدار راجلها وتكلم اسماعيل وقال: انا عارف هاد الزواج جا بالزربه وماشي من مقام بدريه، ولكن ان شاء الله نديرو فرحه تسمع في كاع البلاد. ما كاين باس يا مولاي. ودابا ما كاين لاش تبقى بدريه هنا، اليوم تمشي لجناح السلطانات. اسمح لي يا مولاي، مادام زواجنا ما كملش ما نقدرش نمشي معاك، غنبقى في دار با. كيفاش وعلاش؟ الخدمه اللي في القصر مولاي راه ما خاصهمش يعرفوا باللي تزوجتي، باش السحر اللي مخدوم ما يبطوش الزواج، ونرجعوا من جديد مولاي. هذه لا حتى حاجه ما درناها ولا نسيتي؟ غير شويه الصبر مولاي، راه كل شيء مكتوب ومقدر. السلطان اسماعيل سكت وسها كيفكر شنو قال ليه بالو، نسى راسو ونسى ما جاري ليه، عند بالو تزوج بحالو بحال ايها الناس. غوبش وما عجبو حال وتكلم وقال: واخا لاله بدريه ما يكون غير خاطرك، وكيف قلتي كلشي مكتوب ومقدر. ايوا نخليك ترتاحي دابا. ايوا يا بنياتي وقف وخرج من البيت، بغات بدريه تبعو توقف وتهضر، ولكن ما قدراتش، حست برجليها نبتات في الارض وتزرعات. ما قالت لي حتى عيب، قالت لي غير داكشي اللي كاين. علاش هو اصلا تزوجها على سود عينيها ولا قلبو مليها، حتى هو لقى غير اللي قال باها فيها، وباش يحصل كذوبو طلب يديها. مشاو اهل السلطان وبقى غير ميمون وبنتو في الدار، حتى نقز عليها ميمون وجرها من ودنيها وتكلم وقال: غير قولي لي يا هاد المتعوسه ما غاديش ديري عقلك خلاص، محشماني مع السيد، لا تعبقى لا وجهي تنقى. اهلا شابه، اش درت تاني؟ ياك لاباس؟ لا ما درتي والو، لا انا يا بنيتي اللي درت، انا صافي عييت وما بقى عندي جهد ليك. السيد دخل عندنا ضحك خليتي خارج واحد اخر، وباش كملها كيقول لك نخليو لاله بدريه في دار باها. ايوا راني ما قلت غير الحق با، سلطان كيسحاب ليه، انا سلعة ليله ورخيصه في سوق الدلاله. حاشا بنيتي، انت راكي حره غره، زينه وسلاحك هو عقلك، والف واحد يتمنى كيديرك في دارو في جنبو. وشكون عرفها بنيتي؟ لا يكون السلطان بغاك وهو كنيت. الهرم المزروبه با كله عيوب، والسلطان كون ما حاجتو فيا، وحيت ما تاخد كلامك داكشي بس سومك بيا، باش حتى الا طلعتي كدابي عاقبك بيا. ابا كون فهيم وحكيم، زعما راه كانوا يقولوا لك حديدان، ما كانوش يعيطوا لك الغشيم. ونزيدك ابا بلا ما دير شي حاجه في بالك، وتقول بلي قطعنا الواد ونشفو رجلينا. النهار تفك العقدة السلطان غيرجعني لك كتب من الحرير ويقول لك ها بنتك رجعت لك، وديك الساعه يمشي عند واحد من التجار الكبار يختار وحده من بناته الزين والحاجب والهين، بنت الاصل والمفصل اللي طلق بيه وبمقامه.
ماشي بنت ميمون اللي جاي هو بنته من القبيلة. ميمون سكت وتنهد تنهيدة طويلة، ايد بنته في كلامها ولقى عندها الحق في كل ما نطق به لسانها. غير يتفك السلطان ويتهناو من داك الغربال، يرجعوا لخيمتهم واخا شي يبغيهم شي نعت فيهم، المهم عايشين مرتاحين بعزهم وداخلين سوق راسهم. صباح نهار جديد وجا العوين من القصر علم ميمون وبدرية باللي السلطان عابد عارض عليه هو وبنته لالا بدرية هاد الليلة اللي عشا. والله هبا ما فيا اللي يمشي. واش انت مرعوده ولا الريح صايط لك في الراس؟ يكون لي كان بنتي انت دابا على دمة مولاي السلطان وخاصك تحضري وتكوني. نوضي يا بنيتي، نوضي الله يرضي عليك، لبسي عليك شي حاجه من دوك الحوايج اللي جابوا لك وجدي راسك، راه الشمس ما بقى ليها والو تغرب. ناضت بدرية لبيتها، لبست قفطان لونو سماوي مخيط بالسقلي ودارت فوقو مضمة، وركبت عقيق الجوهر على شعرها، ضفراتو ودوراتو بتوب مشبك وغطاتو، وهزت السلام اللي جابو ليها ودارتو عليها. جبدات البلغه اللي كانت حتى هي في السقلي، لبساتها ودوزات المرود ديال الكحل في عينيها، وحطات نقطه من العكر الفاسي على فمها. شفت فراسها في المرايه وطولات الشوفه، تنهدت تنهيده طويله وهي كتهضر مع راسها وغرقه في تفكيرها وسارحه بخيالها. لو كان السلطان مكتوبي ويبغيني، لو كان في دارو يهنيني، من نهار شفتو ما جا النعاس في عيني. ولكن انت فين وانا فين عمر شي سلطان دا بنت تاجر بسيط. فيقها صوت باها كيعيط عليها، دارت القب ديال السلام على راسها وخرجت عنده، كيشوف ليها في وجهها وعينيها وشكون يحس بيها من غيره، عارفه باش كتحس وحس بيها. تبسم في وجهها وقال ليها راه خفي على راسك بنيتي، راه اللي عند الله ما شافها حد، الله يرضي عليك. امين ابا. خرج هو وياها وشدوا الطريق للقصر. ايوا يا بنياتي، في صاله كبيره اللي كانوا سراجمها كيطلعوا على الجرده وفرشها العتيق الغالي كلها مضويه. كان واقف السلطان اسماعيل بقندورته الكحله مطروزه وداير عليها سلام في الابيض ورزه في نفس اللون، لحيتو كتضوي ورموشو كحله كتحكي. كان مقابل مع باب القصر وشكون غيدخل منه، حسا بيد تحطات ليه على كتفو، فيقاتو من سهوتو. ملي دار بان لي عدنان واقف حداه، تبسم ليه وقال مالك؟ نسولك انت عمي هاد السؤال. ما كاين ما يتقال ولد خويا. عيني قالت كل شيء يا عمي، ما يحتاج لسان كينطق ويقول. السلطان اسماعيل ما جاوبوش وبقى مركز الشوفه على الباب ويديه وراه، وزاد تكلم عدنان وقال واش لهاد الدرجه العشق والغرام صعيب عمي؟ كنتمنى ما ندوقش من مرارو. السلطان اسماعيل دار عنده شاف فيه وتكلم وقال ما غيتشاورش معاك ويدق بابك، العشق والغرام وليدي يدخل لك من تحت الباب، ما تكون حس ولا عالم حتى يدخل لك بين الجلد والعظام ويمشي كيجري القلب كيسكن فيه. بان ليه الباب تحل ودخل بدرية وميمون، قلبو تفاجا وعينو برقات وضوات، حس بالبرودة في ذاته كلها والفرحة ركباتو من ساسو لراسو. تسلق الرواق ديال السرجم ورجع باللور، تحل الباب ودخلت بدرية ومعها ميمون. سلم عليها السلطان اسماعيل وعيني على بدرية، دخلهم عدنان واسماعيل تبعهم من اللور، وبدرية حاسة بعيني عليها، شدتها الخلعة وقلبها كيضرب بالجهد، كيبان ليها زوين ورزين وكيحبوا القلب والعين. جلسوا كاملين، هضره من هنا وهضره من لهي، حتى تكلم ميمون وكاع. بدرية مولاي، غدا ان شاء الله ناويه تمشي لدار ميمونه، ولكن بغيت غير نسولك مولاي، باش غادي تعرف هادوك المناول ديال القصر مولاي؟ هادي ساهله ميمون، كاع المناول ديال بيت الدراس فيهم خاتم القصر، ما نقوش عليهم، واكيد هذا اللي خدات ميمونه غيكون واحد منهم. ونزيدك ميمونه كتبغي الزرابي اللي مصبوغه بالزعفران الحر، وحتى اللي مزينين بخيوط حرير الدوده. قلت نقولها لك ما تعرف تنفعكم في شي حاجه. علات بدرية راسها حشمانه وشافت فيه وقالت غينفعها مولاي،
وغنحتاج نديهم معايا خيوط حرر فيها مدراتهم غاسل، وحتى الصف باللوانة مولاي. وإلا كان من النوع اللي كتفضل ميمونة غيكون حسن. كوني هانية بدرية، الصباح غتلقاي الكروسة محملة بكل ما تحتاجي قدام الباب. من بعد القيلولقة تجمعوا على طبلة وحدة وتحط العشاء، الطبلة عمرات بأحسن الخيرات، وبدرية حاضرة راسها وكتاكل بالبهل، ومن بلاصة قريبة محظية من عينين مولاي السلطان. ما سالات العشاء والعراضة حتى كان قلبها غيخرج من بلاصتو. من بعد ما سالاو العشاء وطلعت السلطانة ترضع بنتها، بقاو غير الرجال. هزات بدرية جليلها وخرجت تمشى في الجردة تحت ضوء القمرة، لقات سلهامها وراها، وبقى غير الثوب المشبك مزين فوق راسها. وقفت حدا الشجر مقابلة مع ضوء القمرة ومع الورد اللي قدامها، ما حساتش بيه حتى وقف حداها وغطاها بضلة. توترات وجمعات الوقفة، دارت عنده لقاتو واقف بجنبها. ياك ما خلعتك؟ لا مولاي. بدرية بالحشمة حضرات راسها وما قدرت تشوف فيه. واش حتى لهاد الدرجة كنخلع؟ صدمت من كلامه، دارت عنده وهزت في عينيها وقالت: علاش كتقول هكا مولاي؟ حيت دورتي وجهك وما قدرتي حتى تثبتي شفتك فيا. بالعكس مولاي، انت بحال البدر اللي مضوي المكان ويصر العيان. حاشا واش تكون كتخلع. إلا كان هكا علاش ما كتشوفيش فيا؟ حشمت بدرية وتبسمات، حضرات راسها حتى حست بيدو تحت وجهها، هز ليها راسها وقابل عيني مع عينيها. تهضري يا بدرية، مالكي سكتي؟ ما تحضريش راسك وتخبي عينيك من عينيا، ما تحرمينيش من شفتك ومن عينيك ومن صوتك اللي كيطرب ودنيا. انا مولاي. بدرية ما عرفت ما تقول، صدمت من كلامه، ما متيقاش ودنيها ولا شنو كيقول ليها. الا كان هادشي اللي كتحس به هو الغرام، فراها مغرومه نيت بالسلطان. شد ليها في يدها مسحور بها وهي ساكته حتى تفكرت الغربال وتفكرت هاد الكذبه اللي عايشه فيها. حست بالدنيا ظلامت، بعدت عليه كتشوف ليه في عينيه اللي ما كانوا فاهمين والو اش وقع ليها. هزات جليلها ومشات كتجري هربانه، وصوتو كيردد سميتها وراها. وصلت للدار، دخلت وقلبها كيضرب بالخلعه، رمت لها محيدة الثوب من شعرها وخلات دموعها يهبطوا بحال الشلال على وجهها. دخلت لبيتها وناسات بحوايجها على لحافها، ما فقت حتى برقت شمس الصباح. خرجت لبرا، غسلت وجهها حتى شمات ريحة اتاي كتعطي في الدار. دورت راسها، بان ليها باها حط طبيله صغيره وجالس مقابل معاها وتكلم وقال: فقتي يا بنيتي؟ صباح الخير. صباح الخير ابا، كاع ما حسيت بك. امتى فقتي؟ اجي يا الوريده ديالي تفطري وتشربي لك واحد الكويس ديال اتاي. كي صبحتي بعدا؟ الحمد لله ابا. ايوا العجب هذا كي طرا وجرى حتى فقتي وعمرتي اتاي. والو يا بنيتي، غير جاتني على الكانه وقلت ندير لبنيتي ضوي عينيا شي كاس ديال اتاي. بقات كتشوف فيه معجبه، ما جبد معاها هضره، ما قال ليها والو على البارح، وحتى هي سكتات وما جبدات معاه كلام ولا جبدات ليه حس السلطان اللي من البارح وهي كتحاول تنساه. مالكي ساكته بنيتي؟ ياك ما طاري بس؟ الله يدوز هاد النهار على خير وبخير رب. دعي معايا، راه فاش كنفكر كنقول داني الشكر نمشط ليه راسو، ولكن كنفكر باللي كندير غير الخير وربي كافي كل واحد على خيره. ايه يا بنيتي، كانت تقولها المرحومه الله يرحمها ويوسع عليها: دير الخير ورميه في بحر جاري، الا طاح عند العبد ما يطيح عند الباري. سمعت دقان في الباب، حلات ولقات السلطان اسماعيل واقف مع جوج حراس وكروسه محمله بكل ما عليه وسطات. اسماعيل ما نزلش عينو عليها وتكلم وقال: صافي نويتي تمشي لدار ميمونه؟ اي حيت ضروري يا مولاي. انا غنصيفط معاك هاد جوج حراس بلا ما تخافي ولا دهشي، ديريهم بحال الا من الخدم ديالك قدامها. واخا، غير كون هاني يا مولاي. بدرية ردي البال لراسك، انا راه ما كيهمني لا تبطال ولا هاد الكلام،
اللي كيهمني هو ترجعي ليا سلمى غانمه، عافاك ردي البال لراسك وما تذبحيش قلبي بمصماتي. هزت عينيها فيه، ما فهمت فمو واش كيخرج منه، واش كلامو صحيح ولا هي اللي ما بقات تسمع مزيان. بلعت ريقها وشيرات ليه براسها وكملت طريقها. تبعوها الحراس لابسين لباس البوهالي، ما تعطيهم كاع حراس. بقات غاديه حتى وصلت لدار ميمونه اللي نعتوها ليها دوك الحراس. دقات الباب وخرجت عندها حليمه بنت ميمونه. سلام الله عليك لالا، اش بغيتي؟ سمحي لي يا لاله عافاك، انا وخوتي شادين طريق طويله وتركنا وقت الصلاه، وبغيت نصلي عندك الا جات على خاطرك وتعطينا شويه د الماء والمونه باش نكملوا طريقنا لاله اللي مازال طويله، ونعطيك لاله من داكشي اللي كان بيه جاره. وشنو كتبيعي؟ اجي يا لاله وشوفي بعينيك واختاري اللي بغيتي. قربت حليمه من الكروسه وحلت عينيها من الخيوط والصدا والصوف الملونه والمدرات والمغازل المزينه وحتى السواك والكحل، العقر الفاسي والحنه. تبارك الله، سلعتك زينه وعمري شفتك هنا، ومرحبا بضيف الله. عندك الحق لاله، حنا اول مره نحطو رجينا في هاد القبيله، ولا لقينا الشاري غنبقاو مره نجيو ليها، وراه كنشريو حتى الزرابي والحنابل والصنعه الا كانت متكونه. ياك ايوا انا امي متينيت كنبيعو الصرابي ومنهم كنعيشو، من بعد المسكينه ما زحفات من رجليها ولا الحمل كله عليا، وحتى البيع والشراء نقص علينا وما بقى كيف كان، ولينا غير صابرين ومعديين ليا. ايوا حتى هادي صدفه مزيانه، وإلا بغيتي انا ندير معاك واحد الحل الا عجبك، وريني سلعتك وإلا عجبتني غنشريها كامله من عندك ونعطيك هاد السلعه اللي عندي، خدمي بيها ومني تكمليها نرجع عندك نبيعها ونجيب لك رزقك فيها، وناخد حتى انا ثمن سلعتي بلا ما نبقى كل مره ندور بيها. الله يكثر خيرك لالا. ايه مرحبا بكم، ايوا دخلوا نوجد لكم بعدا ما تاكلوا. لا غير وريني السلعه وعطيني اميها وشي منى نديوها معانا، راه مازال تبعنا الطريق طويله. دخلتهم حليمه لبيت الدراس وبقات بدريه تدور في عينيها وتقلب على المناول اللي بيها حتى رمقات عينيها بين الزرابي مغطي بها. بدات تشوف في الزرابي حتى تاكدت من الخاتم على المنوال. شافت في حليمه وقالت ليها تبارك الله عليك، خدمتك متقونه ما عندي ما نقول. انا غنعطيك 4 سرات لويس وغندي هاد الزرابي كاملين، غنعيط خوتي باش يهزوهم، وانتيا وجدي ليا الماء والمنى اللي انتي معايا. فرحت حليمه بالسرات ونسات راسها حيت الثمن اللي عطاتها بدريه كان كثر من الثمن ديال دوك الزرابي. مشات كتوجد ليهم الماء والمنى اللي يديو معاهم. دخلوا الحراس وغمزاتهم بدريه يزدوا المناول ويغطيوهم بالزرابي فوق الكروسه. وكان اللي كان. ايوا يا بنياتي، رجعت بدريه للقصر فرحانه، تعرض ليها باها وحتى مولاي اسماعيل السلطان، وتمنيت امر السلطان باش يوجدوا ليه الحمام يفكر باط المناول ويتهنى من هاد الهم اللي نكد عليه حياته. دخل الحمام وجلس عليهم وبدريه واقفه حداه حشمانه مقفضاش ليلها، كب الماء عليه وعليهم، تفك سحر السلطان وكل شي رجع كيف كان. ورجعت بدريه لدار باها اللي ناض تعرض ليها وهو مخلوع عليها. والله يا بنيتي وشحال خفت عليك، الحمد لله مني رجعتي ليا. ما كاين لاش تخاف با، دابا مولاي السلطان تهنى وتفكت عقدتو، وهاد الشي راه ما بيدي ما بيدو، بيد الله سبحانه. ايوا على سلامته وسلامتنا حتى حنا بنيتي. اي تبا هادي والتوبه عمري باقي ندخل الشبوقات، وإلا ما كانت كاينه من هاد الزواج الصباح نشدو الطريق ونرجعو لقبيلتنا. عندك الحق بنتي، حتى انا عييت ودابا الحمد لله كلشي كمل بخير. نشوفو غير السلطان اسماعيل اش غايدير، الا كانت في نيتو الغدر يبان، والا كانت عينو في الحلال تبان. خلوها ناس زمان على قد الحافك مد رجليك وعمر العين على الحاجب. واول حاجه غنديرها جيبي لي داك الغربان نتهنى منه قبل ما يصبح الحال. ايوا يا بنياتي، غير نتقممون بهذا الكلام تغير الحال ويحسوا بالزايد معاهم في الدار،
وضحكة في السماعلات خلات ميمون كيرجف رجليه في جلابته، طاح منه النص، ما عرف باش تبلى. كانت بدرية هي اللي كتضحك وعينيها خارجين، وهز الغربال بين يديها. فين بغيتي تهنى مني؟ هي مني وانا منها. وما كاين اللي فرقني عليها. ما تنساوش نتوما اللي قلبتوا عليا وجيتوا برجليكم ليا، حتى دخلتكم العز ووريتكم بواب الربح. بغيتوا تهناو مني وتقلبوا عليا. عمرها تكون ليكم غير بيكم ولا بيا. انا بالله بالشرع، انا بالله بالشرع معكم. اش هاد الضحكه بنتي بدريه؟ انا ماشي بدريه. انا خديمة الغربال. سنتي السلطان قفلتو بحبال الزربيه، وبنتك اليوم نقتلها بيديا. خرج ميمون كيجري مخلوع، ركابيه كيضربو في كرشو بالخلعه. كان يخطي خطوه وينقز 10، حتى وقف على مولاي اسماعيل وخوه مولاي عابد في الجلسه. من سيدي مولاي السلطان، ميمونه جات خديمة السلطان جات مولاي. بالشوي عليك يا ميمون، اش جالس تخربق عليا؟ وشكون هادي اللي جات؟ ما عرفت مولاي، ما عرفت مولاي. وقال ميمونه. اش وقع ميمون؟ غير بالشوي عليك، راه ما فهمت منك والو. ياك عاد خليناكم صحة سلام. وفين بدرية ميمون؟ فين مرتي؟ وكيفاش هاد ميمونة اللي جات؟ اش غنقول لك مولاي؟ ومنين غنبدا منين؟ واش من التراب ولا الغربال ولا الخربه وداك الخراب؟ اش هاد الدخول والخروج في الهضره ميمون؟ ثبت شويه ونعل الشيطان وحضر ليمان. واخا مولاي واخا. انا غنعاود لكم كل شيء، غير اعتقوا لي بنتي يا مولاي، انا مزاوق فيكم، اعتقوا لي بدريه. لو كيجريو لدار الضيافه لقاو بدريه طايحه في الارض ومغيبه. عيطوا للحكيمه اللي في القصر، غير شافتها سولتهم شنو وقع ليها. ميمون بقى غير كيدور في عينيه، وعيون الحاضرين كاملين عليه. منين غيبدا ليهم واش من غريبه غيعاود ليهم؟ بدا يحكي من النهار اللي خرجوا من القبيله حتى النهار اللي لقات فيه بدريه الغربال، وباللي هو سبب مولاي عابد وحتى مولاي اسماعيل، وهو اللي بين المخبي وكشف الاسرار. شافت فيهم الحكيمه وقالت: مولاي السلطان، انا ما عندي باش نفيدكم، من الاحسن تعيطوا للفقي ديال الدوار. وداك الشيء اللي كان امر مولاي عابد باش يحضر فقي الدوار. دخل وقرا عليهم السلام، كان هز في يدو التسابيح ولابس جلابه فوقها سلهاب. كان راجل كبير شويه، عنده شويه الشيف في الحيتو اللي زايدين الوقار. دخلوا جلجن بدريه اللي لبسوها الخدم وغطاوها مزيان، وحضر حتى ميمون وحضر معاه حتى داك الغربال. غير شافو الفقيه تبسم وقال: غربه لعبانه. كيفاش السير فقي غربه لعبانه؟ عبانة مولاي، كانت صاحبة ميمونة اللي كانت واحد السحارة ما تخاف الله مولاي، قطع يدها من يد الرحمن، ما كتفرق لا بين الخايب ولا المزيان. ميمونة هذا شحال كانت دارها محا ديال دار التاجر علال الله يرحمهم. من بعد ما نفاها السلطان كانت ما تعرف لا راجل مزوج ولا اللي ما مزوج، كانت باغيه تطيح التاجر علال في شبكها من هذا شحال. ولكن علال كان راجل الله يعمرها دار، عرف بينه وبين الله كيبغي دارو ومراتو. ايوا ملي كان كيشد الرحال كانت ميمونة سيدي كتسلف من عند مراتو لحافها وحيكها وتخرج بيه وتلقى بيه للرجال. هكا الناس ولاو يهضروا وكثر القيل والقال اللي مرات التاجر علال مرا فاسده. ميمونة سيدي ما خلات ما درت باش تفرقهم، واخرتها هي هاد الغربان اللي جابتو هديه لمرات علال باش تهنيها من تنقيات الزرع مسكينه. مرات علال فرحات بيه وكانت دايرها اختها وجارتها. ايوا سيدي هذاك الغربان كل خيط مخيط به كان مسحور، واللي شدو في يديه كيتلعن بداك السحور. السحر بنيتي كاين ومذكور في القران، ولكن الشعوذه والجهل وبنادم
كيلجأ للمشعوذين والدجالين وكينسى الواحد اللي خلقه. مولاي اسماعيل تصدم من هاد الكلام وشاف فيه وقال: ولكن السي الفقيه باش عرفتي انت هاد الشيء؟ عبانة مولاي كانت مرات با الله يرحمه، من بعد ما مات تما الله يرحمها قال يتزوج وتعرف على عبانة وجابها للدار. كانت المسكينة نية وهبيلة وتبعت طريق ميمونة، كانت تعطيها السحور لبا باش يبغيها حتى مات، وكلاتو ولخجاتو حتى طاب مصار نوم حتى ومات المسكين. وحتى عبانة ما طولاتش موراه، وانا داني جرنا حماد الله يرحمه ويوسع عليه قراني القرآن ورباني حتى تزوجت ودرت وليداتي قدامه الامانه امانته. وشنو المعمول دابا السي الفقيه؟ كيد الشيطان ضعيف مولاي، والسحر عمرو ما يفلح، وعمر السحر يتفك بالسحر. السحر مولاي كيتفك بكلام الرحمن وقوة الإيمان. ايوا يا بنيتي، حط الفقيه يدو على راس بدريه وبدا يقرا ما يتيسر من القران. كان هو يتسمع في كل مكان وتنطق بشي كلام ما عنده حتى معنى، ولكن الفقيه كان رزين وما حركت فيه حتى شعره. تهدنت بدريه وحلات عينيها، كتحس براسها عيانه، تقول مشات طريق طويله. شاف فيها الفقيه وقال: على سلامتها سيادي، ولكن جيب ورق السدر وتغسل بيهم وغسل بيهم حتى انت مولاي اسماعيل، وما غيبقى والو باذن الله. ومن بعد رميو داك الماء بعيد في شي شجره ولا شي نخله، اما داك الغربال ديروه في شي خربه وما تعاودوش تقربوا ليه. واخا السي الفقيه. فقت بدريه وجابها شد في يديها وتكلم وقال ليها: الله بنيتي وشحال خلعتيني عليك. كي بقيتي مراتي الحبيبه مازال حتى ما فرحت بيك. كيف كان يكون فيا كون طلعت لك شي حاجه وانا قلبي مغروم بك. غير كمل السلطان اسماعيل كلامو، ميمون حنحن وبدا يكح. اما بدريه تزنقات ما عرفت راسها باش تبلات، فايقه ولا كتحلم. السلطان اسماعيل قال كيبغيها. ايوا يا بنياتي، صباح جديد وخرج البراح يعلن زواج بدريه والسلطان اسماعيل. وكان اللي كان. ايوا كمل يا جده، وعرسها كيف دات ولدت معاه شي وليدات. وفين هي بدريه دابا وعمي ميمون؟ ايوا يا الحباب، تبسمت لاله بدريه وهي كتلعب بيديها في شعر حفيدتها، وسرحت بعينيها الكبار اللي واخا كبرات مازال يسحروك بكحوليتهم ورموشهم الطوال، ورجعت بخيالها زمان. كان سيادي سلطان اسماعيل شد البدريه في يديها وكيشوف ليها في عينيها وتكلم وقال ليها: فرحتي هاد النهار ما بحالها فرحه. اللي ترجيته من الله لقيته فيك. الله يخليك ليا يا نور عينيا. حتى انت الله يخليك ليا مولاي. هذا شحال وانا كنتسنى هاد النهار، والحمد لله اللي كتبك ليا وكنحلف ليك بالله اللي خلقني وخلقك. عمر كلام العيب تسمعيه مني ولا نجرحك بكلامي دمي. الليله ليلتنا واليوم فرحتنا. كنتمنى من الله يكون منك الزريعه الصالحه اللي تنبت وتكبر في كل مكان. ايوا يا بنيتي، قرب منها وخدا وجهها بين يديه وباس ليها راسها ونور الشميشه ضربه فيهم ومضويه عليهم كيف ما كانت محبتهم مضويه نهارهم ولياليهم. وعشت مع مولاي السلطان وخا تعطلات حتى حملات، وخافت لا تكون ما كتنبتش الزريعه، ولكن الصبار يكافي ليه الله اللي كافاهم على صبرهم وعطاهم 4 ديال الوليدات، بنيه و3 ديال الولاد. وحتى ميمون بقى معاهم حتى كبر وكبر قدامو الامانه امانته. وشحال بكات عليه بدريه المسكينه، تمحنات ولكن بالصبر والايمان ومع الركيزه اللي هو السلطان قدرت تغلب على البكا وصبرات وعاشت هانيه مهنيه مع راجلها تاج راسها ووليداتها ب4. ومشات خبرتي من واد لواد وانا بقيت مع وليداتي ولاد الجواد. ايوا زيدي كمل يا جده. ما عندي ما نزيد. انت يا بنيتي اللي نوضي، شوفي شعرك كيف محروق. نوضي يا بنيتي الله يرضي عليك، جيبي لي واحد السويته راني مصايبها نديرها لك لهاد الشهر، راها تحت الميده اللي في بيت الخزين. ايوا يا الحباب، مشات ياقوتة تقلب في بيت الخزين وشافت لاله بدريه في بنتها خدوج اللي كانت غير ساكته. نادت وقالت:
مال عينيك مدمعين بنتي؟ تفكرت با الله يرحمو، توحشتو اميمتي، كنتي كتعاودي على راسك امي ياك. باك بنيتي كنز ما بحالو كنز، والكنز عمرو ما كيتنسى، الله يرحمه ويوسع عليه، غيبقى ديما في قلبي، ديما مخبي حتى يلاقينا الرحمن. ايوا يا السامعين، رجعت ياقوتة عندهم كتجري، شافت فيهم كضحك وقالت: امي شوفي اش لقيت. ايوا يا الحباب، دخلت عليهم هزه واحد الغربال في يديها، كان بالي وقديم، كضحك وتشالي به. امي بحال هذاك اللي عاودتي لينا عليه ياك، بحال غربة البدرية ياك امي. ايوا يا سيادي، لاله بدريه بحال الا تكب عليها الماء بارد، حست بالارض دارت بيها، شدات في راسها كدور في عينيها يمين وشمال وقالت: الله يا ربي الحنين، واش درت انا؟ واش انا عمري ما غنتهنى من هذا الغربال؟ خلاوها ناس زمان تيدور الزرع حتى يدور ويرجع العين الرحى.